راه من ال départ بالك شي واحد ماشي équilibré، غادي يمرمدك، غادي يمحنك. سدي. الحب ما يمكنش يكون فيه التمحان، الحب ما يمكنش يكون فيه قلة الأدب، الحب ما يمكنش يكون فيه le manque de considération. L'amour n'est pas censé vous donner واحد الإحساس négatif. الحب ما يمكنش يعطيك واحد الاحساس بالخوف، بالخلعه، بقلة الامان، بالحساب، تبقاي تفكري 60 مليون الف مرة avant de faire une action، وكيف ما درتي وحله. L'amour c'est pas ça. هذا بنادم مريض كيقلب منين يشدك باش يشدك، يحفس على امك مزيان ويطلقك عاوتاني غوله وسط الطبيعه، et la vie continue، ولا والكره تبقى تدور دور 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 دور. Non، البنات ولا الدراري، من le départ quand ça ne va pas، الا عطاك قلبك ومخك واحد ال signal ديال ça va pas. Merci mon ami درافات، الله يحفظ لك لالا اس، الله يحفظكم بعضياتكم، والله يخلي لك la maman، ونشوف وليداتكم عن قريب يا ربي، ونفرح حتى انا ونجي نهز ال bébé، ياك اخويا؟ الله يحفظكم. Donc البنات والدراري اللي كتفرجوا فيا، الحب والزعطه احساس زوين، ما خاصكش تحسي بانك ça va pas. الا كنتي مع شي واحد بديتي كتحسي بالتسقريم، بحشي الهضره، كيدورو يهضر لك غير على السكسك وداصر ولا باسل ولا تليفونو mode avion ولا ما كيجاوبكش، ولا غير الا حسيتي ب un sentiment bizarre، عرفي بان ce n'est pas de l'amour. سالات وسدات. مادام بغيتو تاخدو l'expérience de ma vie على ما دوزت وتقولوا الصراحة vaut mieux éviter الصداع، مايا اللي قالت، والله العظيم ما كنخبي عليكم من la réalité شي حاجه. La réalité، ال conclusion راه هي هادي: اللي بغى يعفس عليك، اللي بغى imposer عليك شي حاجة انت مقتنعاش بها. شحال من وحده elle couche avec quelqu'un pour lui faire plaisir وهي ما مقتنعاش؟ شحال من وحده، شحال بالمئات كتكون ما باغاش، ولكن en ayant peur de le perdre، انه يقول لها وانت بغيتيش تعطيني غنمشي عند وحده اخرى، ولا صاحبك انا ما غنتزوجش بك، انا غنتزوج بك خصك تعطيني شوية الوقت، ما خدامش، لا حكا كنتسنى يزيدوني في الخلصه، لا حكا كنتسنى نبدل الدار، لا كنتسنى واحد جداتي تموت، لا كنتسنى. بنادم اللي كيبقى كي ديك كتعرفي ملي كتشدي الكره ديال ال basket كتبقاي دير لها الراق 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 الراق، ما كتوصلش للهدف، كتبقى الراق الراق الراق، انت هي الكره وكيبقى يدير لك الراق.